السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث الثقة. اسمحوا لي غبت عليكم شوية وبصح ما جيتش بيدي فارغين. كيما صار الطلبيات على ال Gold، اليوم جبنا لكم ال Gold Plus اللي خرجت روعه، زدنا حنا موديفيناها، درنا لها les spots تاعها بال bleu، les tables de nuit كذا ومثليه، وخدمناها اللي خرجت la finition تاعها الله يبارك. وهذه الحاجة تعرفوها عند اثاث الثقة، لا ما كانش la finition حنا ما درنا والو. خوتي دوك نشرح لكم هذه ال chambre ومن بعد نتوما عطينا رايكم ان شاء الله. كيما la garde-robe تاعها درنا فيها 2 متر 40، الطول تاعها درنا فيها 2 متر 10. La finition عند اثاث ثقة، la base تاعنا هذه هي، لما كانش la finition ما درنا والو. دوك نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها اربعة les étagères. كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك. يلا نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها هاي لكم خوتي، la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. زدنا لها هنا tringle وهنا زدنا لها tiroir اللي خرجت روعه الله يبارك. نروحوا الباب الثالثة، الباب ال troisième كذا ومثليه اللي درنا فيها ربعه les étagères. كي نقولوا ربعه les étagères تولي خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك. يلا و la finition دائما عندنا إن شاء الله. خوتي وزيد نعطيكم ملاحظة، هذه ال chambre كيما عودناكم تشوفها visage، نحبوا نبدلوا لها ال visage، نبدلوا لها ال visage تولي فيها deux visages. هاي لكم خوتنا اللي خرجت روعه الله يبارك، كاملة مكموله من كلش. نزيدو نروحو للبونك تاعها. البونك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. وخوتي زيد نعطيكم ملاحظة، هذا البونك حنا خدمناه ب skaï، خدمة ثانيك متقونه اللي خرج الله يبارك. L'encadrement تاعو خدمناه كاع بال bois rouge. La finition كيما تشوفي la garde-robe تشوفي les lits. نزيد نوريكم خاوتنا هنا في ال petit dossier كذا ومثليه خدمناه ب skaï و l'encadrement تاعو كاع bois rouge. وهاوليكم خاوتنا ال finage تاع اللوح يبان. نزيدو نروحو لل table de nuit تاعها. ال table de nuit تاعها حنا خدمناها بال LED bleu. زدنا لها هنايا tiroir يلفت خيرك، يلا bien fini، خدمة متقونه. وهذه ال chambre Gold اللي صار عليها طلبيات بزاف رانا عاودنا رديناها لكم. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها trois tiroirs، بسم الله، واحد زوج ثلاثة اللي خرجت خيرك. يلا خوتي خواتاتي كيما عودتكم هنا درنا لكم comme maquillage، maquillage ريحة حاجة من نوع رفيع. وهنا درنا لها قاعة زجاجية، وهنا تحت كذا ومثليه قاعة زجاجية درناها بال noir. هاي لكم خوتي اللي خرجت حاجة من نوع الرفيع و comme maquillage هذا اللي خرج روعة. هاي لكم خوتنا درنا فيه quatre étages يرفد خيرك. يلا روايح مكياج حاجة فاليا تتخبى داخل ما عندنا حتى مشكل. هاي لكم خوتنا. خوتي خواتاتي كيما عودناكم السعر تاعها درناه ب 11800 فيه النقل والتركيب. وخوتي هذه حاجة تعرفوها toujours يبقى ال pack promotion. هذا ال pack واش فيه matelas détente، sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع الريش. Au lieu تاني دير 5 ملايين عند اثاث ثقة 3 ملايين برك. خاوتي واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثروا لنا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد، أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد. نحن الأصل والباقي تقليد.